هذا الخاتم اللي رح تلبسيه بإيدك. شهير، الخاتم اللي أنا حطيته. شوفي، أنت مين وشو بدك؟ زيان، زيان هالشاب. شهير إلهي، وحياة بتكون ملكي إلي. جاوبني، شو بدك منا لسه؟ لتوقف هالولدن بنحكي، أنت لسه ما بتعرفني. عم تحلم كتير وما رح خلي حلمك يتحقق، فهمت؟ أنت يلي ما بتعرفني، وكلامك كمان مزبوط، بس إذا ضليتك عايش أصلاً. زيان، زيان، شو رح تعمل؟ استنى علي، أنا بقول لك. زيان، شو رح تعمل؟ خبرني شو رح تعمل؟ خلص اتركه. حياة خطيبتي وما حدا بيقرب عليها، لا أنت ولا غيرك، فهمت ولا؟ هذا الحكي بلا طعمة. اوعك تذكر اسمها على لسانك، لأنه هي ملك شهير إلهي وبدي آخذها. والزلمة الغريب مثلك بيسكت وما بيذكر اسم شي ما بيملكه. ليش؟ هي ملك أبوك؟ اسمعني شوي. شو أحكي لتكون ملك أبوك وما عندي علم؟ ما بتجيب سيرة أبي على لسانك. شو صار؟ الولد المدلل عصب مو هيك؟ طبعا لأنك بتشبهه وسخ مثلك ومثل أمثالك. عم تتجرأ على أبي يا واطي؟ اليوم حفرت قبرك بإيدك، رح أدفنك هون. إيه يلا. شهير، شهير، قوص لشوف. إذا كنت رجال قوصني يلا. شو ناطر؟ شهير لا تجن، قوص. حتسمعه. يلا. حياة هي ملكي لإلي. زيان خلينا نروح من هون. بدي قتلك وخلص عليك اليوم يلا قبل بكرة. قوص. شو ناطر؟ حياة بعدي عني. يلا قوص. يلا يا جبان. صار لك شيء؟ لك بعد عنا ولاك. انت كيف بتقرب ايدك عليها؟ خلص رجاء. كيف تجرأت تلمسها قدامي؟ لك اتركه. قلي كيف عم تلمسها؟ زيان ما بدي اتركه بعدي. شهير. شهير، شهير رد. زيان.